السلام عليكم ومرحبا بكم sur ma chaîne، وان شاء الله تكونوا كامل لاباس. اليوم راني حن partager معكم هاد les pâtes ب la sauce blanche. تبعوا معايا la vidéo تشوفوا كيفاش انا رايحة نوجدهم. Dans une poêle حطيت مغرفه كبيرة تاع الزيت ومغرفه كبيرة تاع la margarine، خليتهم يسخنوا غير شوية. من بعد حطيت عليهم نص صدر تاع الدجاج، قليتو هكذا شوية. انا خليت النار تكون قوية هنايا هكذا باش يتحمر لي بالخف. من بعد نزيد عليهم نص حبه تاع البصل اللي قطعتها هكذايا en petits dés. هنايا النار juste ما نحطو البصل نقصوا لها هكذا باش ما يتحرقناش، et bien sûr لازم نحركوه مرة على مرة. كي يتقلاو معايا مليح هذاك البصل والدجاج، نجوز نحط عليهم les épices اللي هما الملح، فلفل كحل، فلفل عكري الحار غير شوية برك، مع التابل هذاك تاع الدجاج، ونزيد معاهم الزنجبيل. نزيد نحركهم ونخليهم على نار قليله. كيما شفتوا معايا يتقلاو معايا غير شوية، نزيد نحط معاهم les champignons. هنا les champignons اللي يحب ما يحطهمش في هذا le plat، ما يزيدهمش، غير الدجاج هذاك ورايح يكفي. نقليهم هكذا شوية معاهم. من بعد نمرق عليهم بواحد نص كاس هكاك تاع الماء، نغلق عليها ونخليها طيب على نار قليله حتى نتعقد معايا هاد la sauce. Et bien sûr كي نقولوا les pâtes en sauce blanche لازم تكون حاضره la crème fraîche. انا هنايا نجوز نحط واحد الكاس تاع la crème fraîche ونزيد نحطها مع هاد la sauce، نحركها غير شوية juste ما ترفد الغليه. نحط les pâtes ديالي، انا خيرت سباغيتي وانتوما ديروا n'importe modèle تحبوه ويعجبكم. نزيد نخلطو مع هاد la sauce ونزيد معاهم شوية تاع ال fromage râpé، et le plat تاعي يكون واجد. Voilà le résultat. شوفوا كيفاش يجي le plat تاع اليوم اللي هو les pâtes en sauce blanche. يجوا بزاف بنان وهايلين، surtout تمتم يوجدوا. جربوهم ماكمش رايحين كامل تندموا عليهم. ان شاء الله تعجبكم la recette تاعي وتجربوها وتمدوا لي رايكم في les commentaires. ودوكا ما بقى لي غير نقول لكم تبقاو على خير، تهلاو في رواحتكم، à la prochaine ان شاء الله.